عليكم السلام. أهلا بكم أحبتي، هذه الحلقة 243 ولا زلنا في موضوع الحتميات. وبقى يعني في سؤال مهم جدا. يعني دي حتميات قالت بس الناس بتتدخل فيها. يعني واحد بيقتل واحد، طيب ازاي؟ يبقى هل هو بقى اللي ازاي هي الفعل ده يعني مع الحتميات يمشي ازاي؟ فينا حاجتين مهمين جدا. أن الإنسان لا يعلم الغيب، وأن الإنسان حر فيما يشاء فيما يختار. يعني في موضوع القتل قلنا أن القتل لا يقطع أجل المقتول، وهو ده أجله المحدد سلفا، ويتم قتله في المكان المحدد. لكن هل القاتل يعلم هذا؟ القاتل بقى بقول لك مع سبق الإصرار والترصد هو يعني اختار بمشيئته أن يقتل هذا الإنسان، ودبر في الموضوع وقعد واشتغل كويس قوي وراح وقتله. إذن هو بيتحمل مسؤولية ما فعل، لكن هو في نفس الأمر هو يعلم يقطع أجل المقتول. ويعني الموضوع هو حتمي، كان هيحدث وهو بس اللي اختار، لأن هو لا يعلم الغيب، وهو في نفس الوقت معه الحرية الكاملة في أن يرتكب أو أن لا يرتكب هذا الفعل. آه هندي أمثلة. يعني الفتوحات الظالمة الكافرة اللي عملها الشيخ أبو بكر والشيخ عمر والشيخ عثمان ورضى عنها الشيخ علي، دي هم اللي قرروا انه يعملوا كده، وقرروا ان هم يقول لك ده هو الاسلام. وترتب على قرارهم هذا ان هم راحوا وحاربوا وقتلوا ناس كتيرين، والناس دي قتلت في نفس المكان وفي نفس الزمان ربنا قالوا. لكن الذين قرروا هذا وفعلوا هذا هم يتحملون هذه المسؤولية. لأن الله سبحانه وتعالى لا يؤاخذ الناس إلا بالتعمد، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم. فأبو بكر وعمر وعثمان هم اللي تعمدوا ان هم يعملوا الفتوحات دي وان يقتلوا الناس دي كلها. الناس دي اللي قتلوا في مكانهم وفي زمانهم كما حدد الله. لكن الشيخ ابو بكر والشيخ عمر والشيخ عثمان هم يتحملون ما فعلوه عمدا. الشيخ علي بن ابي طالب قرر ان هو يعني يبقى خليفه وانه يحارب، وحارب عائشه وعائشه حاربته، ومعها طبعا طلحه ومعها الزبير بن العوام. وناس انضموا لهنا باختيارهم وناس انضموا لهنا باختيارهم في موقعة الجمل، وقتل 10,000 واحد. هو بقى محدد ان هم هيقتلوا في موقعة الجمل في نفس المكان وفي نفس الزمان، وهم الذين اختاروا هذا. هم يتحملون مسؤولية الاختيار، وطبعا لم يكن لهم ان يعلموا الغيب. وكل واحد منهم كان فاكر ان هو هينتصر وراح عشان خاطر كده، وله اهداف دينية قصدي دنيوية. نفس الحكاية. يعني خد كل الطغاة اللي هم عملوا حروب وكذا. هتلر لما عمل هو قرر ان هو هينتصر، وقتل 20 او اكثر او اقل من البشر. آه، طبعا البشر الذين قتلوا في مكانهم وفي زمانهم كما حدد الله سبحانه وتعالى. يعني ده لا مفر من هذا. لكن هو الذي يتحمل مسؤولية، فأنه هو الذي قرر وأنه عمل إلى آخره وخطط وعمل كل ما عمله إلى آخره. الشخص الذي يقوم بتعذيب إنسان بريء، تأتيه الأوامر من فوق ويقوم بتعذيب هذا الإنسان البريء ويقتل هذا الإنسان البريء. هو الذي قدر، هو الذي فعل، هو الذي قرر، هو الذي نفذ. فالمسؤولية بتقع على من أمر وعلى من نفذ. لكن الذي قتل تحت التعذيب قتل في زمانه وفي مكانه كما حدد الله ضمن الحتميات. إذا بقى القتل لا يقطع الأجل. بلاش كده. الميلاد، احنا بنقول في مصر مثلا اقول لك يعني الجواز قسمه ونصيب، وبعدين على اساس من الجواز هو بيترتب عليه اولاد، والاولاد يبقى ابن فلان وابن فلان الى اخره. لا، مش كل الزواج بينتج عنه اولاد. يعني في الانجاب بياتي عن طريق اللقاء الجنسي،
سواء كان بالزواج أو بغيره، سواء كان اللقاء الجنسي حلالا أو حراما. لكن أهم شيء أنه هو عن طريق اللقاء الجنسي بيجي ولد يحمل صفات الوالدين، وده حتميات. وهو الولد مش يعني ليس مسؤولا عن هذا على الإطلاق. لكن اللقاء الجنسي ده سواء كان زواج بيبقى فيه إرادة، يعني واحد شاف واحدة قرر ان هو يتجوزها، او شاف واحدة حلوة وقرر ان هو يفعل بها الفحشاء وهي برضو قررت هذا. فبناء على هذا القرار سواء كان يعني خيرا او شرا حصل اللقاء الجنسي وجاء المولود. اذا هنا بقى ربنا سبحانه وتعالى بيدي البشر الحرية، وبيديهم هم المسؤولية على ما يفعلون، وفي نفس الوقت ما يفعلونه وما ينتج عن فعلهم ده حتميات موجودة، لكن هم يتحملوا المسؤولية باعتبار أنهم هم الذين قرروا وأنهم لا يعلمون الغيب. برضو المصائب ربنا سبحانه وتعالى يقول: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. يعني كل المصائب الوحشة أنت بتعمل شيء غلط فربنا بيعاقبك، بس ربنا سبحانه وتعالى بيعفو عن كثير. إذا بس احنا ما نعرفش بقى هو بيعفو عن إيه وهو بيحاسب على إيه، ده عند علمه عند الله سبحانه وتعالى. لكن في نهاية الأمر بيظل إن هذه المصائب كحتميات الله سبحانه وتعالى هو الذي يتحكم فيها. حتى دلوقتي احنا تكلمنا عن القتل والموت، وتكلمنا عن الميلاد، وتكلمنا عن المصائب، دي 3 حتميات. الحتمية الرابعة الرزق. شوف خلي بالك ربنا سبحانه وتعالى بيقول إيه: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم. الآية 31 من سورة الإسراء. وفي سورة الأنعام الآية 151: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم. شوف آية يقول لك نحن نرزقهم وإياكم، وآية تقول لك نحن نرزقكم وإياهم. يعني الأب اللي هو بيجري على عياله في كفة والأولاد في كفة، وربنا بيجعل الأولاد سبب في رزق الأب، وبيجعل الأب سبب في رزق الأولاد. الاثنين مع بعض هم أسباب في الرزق، ورزق من الله سبحانه وتعالى. فإذا بقى الأب مش مصدر الرزق، الأولاد مش هو مصدر الرزق، لكن هو ده اللي ربنا سبحانه وتعالى قدره، إن دي أسباب. فالبشر ربنا سبحانه وتعالى بيخليهم يتدخلوا بإرادتهم وبعدم معرفتهم بالغيب، في إنهم بيعملوا الأشياء اللي ربنا جعلها حتميات. وبرضه نفس الحكاية، يعني صاحب مصنع والعامل، صاحب المصنع محتاج العامل والعامل محتاج المصنع. الواحد البايع والواحد المشتري، البايع محتاج المشتري والمشتري محتاج البايع، وده أسباب في رزق ده وده أسباب في رزق ده، وده كله بيترتب عليه رزق. هذا الرزق من الحتميات التي قدرها رب العزة جل وعلا. إذا بقى احنا عندنا شيء مهم جدا، إن البشر يتدخلون في إحداث الحتميات. يعني ما بيجيش يعني ملك يروح ماسك واحد ويقول له اعمل كذا، لكن البشر هو اللي بيعمل، هم اللي بيقتلوا بعض، هم بيكونوا سبب في رزق بعض، هم اللي بيتجوزوا او الى اخره وبينتج عنه اولاد، هم بيحصل منهم مصايب لبعض الى اخره. فهذه الحتميات كلها يتدخل فيها البشر. اهلا بكم احبتي في برنامج لحظات قرآنية، وفي موقعكم أهل القرآن، وفي قناة أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.